بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم باش نوريكم يعني حاجة كيفاش تنجم يعني تصب ال produit طول في الطرمبة وال injecteur ات اللي هو متاع nettoyage injecteur، باش يساعدك على يعني تنقيص من حس المحرك، ويساعدك على اكثر يعني tirage في الكرهبة، وينظف لي يعني ال circuit متاع المازوت بالنسبة لل injecteur ات والطرمبة والامور هذيك. هذه عندنا كرهبة توا dCi، عندنا خونا يعني طلب مني يعني باش نوريه كيفاش ننظف ال injecteur ات، لان راه حاول ينظفهم وما نجمش وحده. انا تو باش نوريه كيفاش ننظفهم sur place، يعني حتى وحده ينجم ينظفهم اذا كان هم يعني مازال فيهم يعني مدة استعمال، خاطر كل حاجة عندها عمر معين لازم الانسان يعرفوا هذا. اذا كان فما هو وسخ ولا calcaire ولا اي حاجة، تو بالعملية هذه باش نعملوها يتنحى صوت المحرك باش يتغير من بعد. تو احنا تو باش نسمعوا صوت المحرك قبل ما نعمل العملية، ونسمعوه بعد ما نكملوا العملية. تو باش نشغل السيارة. شفنا هنا السيارة حتى بالنسبة للتخديم خدمت بصعوبة، ومحركها مش مرتاح، وحسها مش يعني كما لازم يكون. يعني خدمناها تو باش نعمل العملية، وبعد ما نكمل العملية نعاودوا نخدموها ونشوفوا شنو الحس باش تبدل عندنا. تو باش ن accélérer شوية باش تسمعوا الحس اللي هو يعني غير طبيعي. سمعنا حس المحرك ماهوش صافي. باش تو باش نبداو نعمل العملية. بسم الله. بالنسبة للمحرك هذا نحو الغطاء نتاعنا، نحطو على جهة. فما حاجة لازم نرد بالنا منها، الجوج هذا معرض للتكسير في اي لحظة، لازم نحوه نحطوه على جنب هو الاول. من بعد هي العملية سهلة. عندنا هنا المكان هذا اللي هو يدخل منه المازوت، وهذا اللي يخرج من المازوت، يعني entrée sortie. احنا باش نعمل العملية هذه في l'entrée، ما نعملوهاش في ال sortie، نعملوها في هذا. نجيو هذه فيها كل فلسه صغيرة فيها شيء، نزل عليها بظفرك بقوة وتنحي الدريت. هذا الدريت نحيناه لان هذا entrée مش باش يرجع لنا المازوت من بعد. جبت انا ال produit هذايا عندي فيه ثقة كبيرة، بالاخص فما couleur اخر لونه موف، يعني هذايا مكتوب عليه protection injection haute pression، يعني spécial véhicule diesel، وتلقاه مكتوب عليه ساعات يعني يكتبوا عليه traitement diesel، كله يعني ممتاز. هذايا باش نعمل العملية باش نجيبوا له، باش نوريكم يعني كيفاش ي aspirer المحرك العملية المازوت. نجيو هذايا نحلوه، تنجم تحلو حتى بالغطاء، يعني تحط يعني من غير ما تعمل عملية هيك، تحط الغطاء هكا مقلوب ينجم يتحل، هو الغطاء مقلوب. نصبو هذايا في حاجة يعني تكون واضحة و transparent، يعني تشوف منها المادة هذه اللي باش تصبها. هي مادة نوع خاص من الغاز يخدموه. هذه المادة هي ظاهرة. نشرو تي وخرطوم، يعني من حتى من ال quincaillerie او اللي يبيع الحاجات نتاع. نتاع الدهن، نحطوه في بوزة زي هذه، نحطوه على جنب هنا باش ما يتبزعناش. ونجيو العمل هذه. هو انا توا خديت خرطوم هذا رقم 6، هو لو كان خديت انا رقم 7 كان افضل، لان هذا ضيق شوية. باش نحاول نوسع شوية باش نحطه في مكان لازم يدخل منه المادة هذه. حطوها في مكانها هنا، فيها شيء سهل عملية. يعني وسعت فيه، وهذا رقم 6 باهي خير، يعني توسع فيه يولي هو نفسه، يعني يولي يمسك. هذه الخرطوم هذه زي ما توا هي الطرمبة تسبيري، نشوفوه المادة كيف تسبيري، تاخذها تحطها للمحرك. تو باش نشغلوا المحرك. نشوفوا المادة كيف قاعدة تنقص، كيف تسبيري فيها الواحدة. هي نفشوا لها شوية، هاي سبيراتها كلها، وقبل ما تكملها كامل لازم تدخل لنا شهوات، لازم نسكتوا المحرك. خذيتها كامل ما خلت فيه شيء، وتشوف فيها فارغة. يعني هنا يعني انا عملت العملية هذه خاطر باش الوحدة ما تتكبش، ما تبزعليش. اما نجم الواحد يعملها حتى من غير غطاء هذا، وعملية ما هي شيء سهلة. هاي المادة هاي مازال الاثار منها، هاي شوف فيها الاثار مازالت نازله في تو باش نحاولوا نحوا الخرطوم هذا اللي عملناه او ال tuyau، خليه يكمل يفرغ في الطرمبه، خاطر هو ممكن تصبها انت حتى في ال réservoir او في الخزان نتاع النفط، يعني نتاع الديزل، لكن تاخذ وقت باش تجي لهنا الانجكتورات وللمحرك، وباش تتنظف الانجكتورات، وباش تنظف الترومبه، وباش تنظف ال rampe نتاع الترومبه اللي هي هذه ال rampe نتاع الترومبه يسموها rampe. تنظف الجعب، يعني ال circuit كله تنظفه. هاي فيها مازالت فيها شوية مادة، نستنوها تنزل. ومن بعد تو نلاحظوا كيفاش المحرك تغير صوته، وكيفاش يعني ولد حتى في ال démarrage تولي ساهله في ال démarrage، ما فيهاش صعوبة. اذا كان بقى فيه شوية ننفخوا فيه بفمنا، نحاولوا باش ما نخسروش ياك شوية produit. توا ال produit كله كامل نزل، ما عاد فيه شيء. نلموا الخرطوم تاعنا نحطوه على جنب، ونجيبوا هذا اللي رجعناه اللي نحيناه قلت لك يعني ساهل، نحى بالظفر كساهل، ننزل بالظفر نحى ندخلها هكا في مكانها، تسمع كلمة تك، ما فيش حتى صعوبة. كان نحب نزيدوها شوية هنا مازوت بالبومب باش ما تخلناش هواء، باهي ما كانش حتى كان خدت هواء تو démarrer هي وتعاود تاخذ. تو باش نخدموها تو لين تاخذ ال produit بكدا وتنظف، ومن بعد تو نعاودو نخدمو ونشوفو صوت المحرك كيف يتغير، ونشوفو شنو اللي تحسن عندنا. شوية هي يعني تو العملية اللي هي عملتها ما حبتش démarrer بسرعة لان المازوت فيه هواء. لو كان حبيت ن démarrer بسرعة راني نحيت لها شوية هواء، يعني بمبيت الترومبه شوي شوي ونحيت لها تو شوي. تو ال produit دخل في وسط ال injecteur ودخل في وسط ال rampe نتاع ال injecteur ودخل في وسط البومب، نخلوه ماين حتى 5 أو 10 دقائق، يعني لانه هو اسمه anticalcaire او يعني traitement او يعني يعمل عملية نتاع تنظيف كي اي مادة نتاع تنظيف، يعني ينحي calcaire، ينحي برشا حاجات. نخلوه ماين حتى 5 دقائق، خليه باش ال produit هذاك ياخذ مكان. انا تو بعمل نوريكم حاجة اخرى، اللي هي اذا كان شكيت اني عندك انت turbo ça va pas ولا فما مشكلة في التيربو ولا عندك ماكلة زيت او كذا، باش تثبت ان التيربو نتاعك شنو احواله، حتى كي ما تعرفش تهز ال mécanicien، تدخل يدك لهنا باش تلقى فيها زيت بكثرة في المكان. تنحي الزيت نتاع التيربو هذا، لان هذا التيربو راه هذا انت هنا فما زيت، فما دوب بلاش. لو كان التيربو مثلا بلع او ما صح، تلقى هناك زيت يعني كمية كبيره. هنا التيربو هذا عندنا لاباس عليه، يعني contrôle، ما في شيء، لاباس عليه. هذه حاجة حبيت نوريها لكم تو بالمناسبه، ما دام نستنوا في المحرك ياخذ ال traitement نتاعو نتاع الزيت نتاع ال produit اللي صبيناه. يعني هذه حاجة لازم تعرف بها التيربو نتاعك خايب ولا لا. كان لقيت فيه حاجة خفيفة مش مشكله، اما كان لقيت فيه زيت وكسره دوما تنحى انت وتبدا هي تقطر هنا تكتير، معناتها فما التربو عنده فيه مشكله. رجعوا الزيت نتاعنا هذا المكان. ونجيبوا الجوج نتاعنا زاد نرجعوه مكانه حتى هو. ومرة واحده، اذا كان فما يعني انسان ياخذ ديما يقيس الزيت نتاعو مرة حتى في الاسبوع، لازم يكون على الاقل هنا في ال maximum باش تعرف الزيت نتاعك مشيت به برشا ولا شوي. تنجم تعمل له يعني شوف، انا فما حاجة لازم تعرفها. شفت المادة هذه تو، انا الزيت هذايا تو يعني ما عادش يصلح، يولي يصبغ في الصباع. يعني تو لو كان الزيت ماهوش، لو كان الزيت يعني مازال يمشي ما يصبغش، ريت كاش يصبغ يولي اكحل كانه صبيغه، فهمتني؟ يعني ما دام ولا يصبغ هكا معناتها الزيت هذايا مع الفعالية نتاعو نقصت، لازم الانسان يغير. شفتها صباعي شو كيش ولا، لو كان هو الزيت لاباس عليه تلقى الفعالية هذيك نتاعو يعني مازال ينجم يمشي بهم ولا حتى ما عندوش compteur، اللي ما يحبش يبدل الزيت وقت اللي يلزم، هو عنده kilométrage معين وعنده الزيت شنو اللي يصبه، على الاقل مرة مره، حتى مرة في الاسبوع او مرتين في الاسبوع يشوف فيها الزيت نتاعو، يتفقدوا هكاك بالطريقة اللي وريتها لكم، او يقيس الزيت زاد يشوف ال niveau نتاعو، يشوف الجوج نتاعو، الزيت نتاعو يعني وين وصل بالضبط. تو احنا باش نحاولوا نخدموا السياره، نخدموا المحرك ونخلوه يخدم يعني حتى هو 5 دقائق، 5 دقائق، يعني باش يعني ياخذ هاك ال produit هذاك ويحاول باش نشوفوا شنو اللي تغير في صوت المحرك وشنو اللي تغير في ال démarrage وفي التخديم. خليها تخدم هكا شوية ralenti حتى دقيقتين ولا 3 باش ال produit. ثم اخونا اظن عنده Clio dCi، قال لي عندي يعني ال lampe اللي هي نتاع ال diagnostic ديما تشعل لي والكرهبه ما تيريش. نجم يعمل العملية هذه، اظن اسمه والله بالضبط طبعا بعد نرجع للفيديو. انا وريتك كيف تعمل العملية هذه، عملها هذه العملية هذه نجم نعملوها على اقل شيء مرة كل شهر بالنسبة للكرهبه بال essence او المازوت كيف كيف، يعني مرة في الشهر على الاقل مره. اذا كان هو عنده وقت وهو نجم يحل ال derite ويركب وكذا به، sinon يصب في ال réservoir، ما يخلقش روحه، يصب في ال réservoir. انا المادة هذه انا مجربها عده مرات ومسميها المادة السحريه، يعني لدرجة ان هي احيانا كانت عندي ميتسوبيشي voiture صغيرة انما مازوت، فيها moteur Mégane حتى هي 1.9، تكون تخض وتشد ralenti وداخله بعضها، انا نصب لها produit هذاك من الكيوسك للدار، تولي يعني كرهبه كانها خرجت من الدار جديده. فانا انصحكم به. شفت الموتور كيف بدا يركح، بدا الموتور يعني ما عادش فيه الرجه، انا بدا الحس نتاعو ينقص. اول ما خدمناه كان يرج، حتى كان كنا نحطوا الغطاء نتاعو. كان الغطاء يتحرك. أظني لاحظناها العملية. شوف أول ما خدمنا المحرك كان الغطاء باش يتنحى مكانه، وتو سمعتوا يحس المحرك تغير، صوت المحرك بدا عمال ينقص عمال ينقص بالدرجة هذه لين يولي حس عادي نتاع سيارة عادية. وإن شاء الله نكون فدتكم بالموضوع هذا، وإن شاء الله يعجبكم، وما تنسوش تشجعونا كلمة شكر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.